مربين بعير في البيت؟ يبيع عير الله يهداك. هذا ايه، هذا صوت المكيف عندنا مخترب. كل مرة يقول الستات هاي دحين هي الرجال هم اللي عندهم مشكلة. انت كان المفروض من اول امك تقول لي انك تشوخر بالليل، ولا اصلا ما كنت خذيت؟ اصلا ما كنت اشوخر، من يوم خدتك شفت الهم وشفت الأرب وشفت التعب وشفت الشقة. ايوه بيرفكت. واخيرا رح انام. ايش تسوي على OSN يا هلا HD.